سلام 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 البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير ان شاء الله يا ربي. انا توحشتكم، على بالي باللي نتوما تاني توحشتوني. سمحوا لي اللي طولت عليكم الغيبة هاد الخطره. راكو تعرفوا باللي بدلت البلد، ما رانيش نسكن في الجزائر دوكا. قلت لكم باللي رحلت، راني نسكن في اسبانيا. راكو تعرفوا واحد كي بدل بلاصه، déjà كي نبدلوا حاجة في الدار تشد لنا الوقت. imaginez انا بدلت بلاد وبدلت بلاصه، سما لازم يكون عندي شوية ضغوطات، bien sûr ماشي كيما كنت في الاول. mais دوكا الحمد لله كلش تسقم، كلش ولا لبلاصتو الحمد لله يا ربي. المهم دوكا انا جيت باش نقول لكم راني راح نعاود نولي، حنولي معاكم بوصفات، بروتينات، بخرجات، جولات. الحاجة اللي نقدر نبارطاجيها معاكم راني راح نبارطاجيها مع حباباتي خواتاتي، هذه هي. المهم دوكا انا واش انا حنقول لكم، ادعوا لي معاكم ان شاء الله يا ربي هكذا باش القناة تاعي تكبر وتزيد تولي خير من اللي كانت هكذا. حبيباتي ما تنسوش ديروا j'aime وتبارطاجيو. تهلاو في روحكم، السلام عليكم.